باش تقول انا شباب ما تخافش دور دور. Le temps de prendre des photos et tout ça pour qu'il commence. خلاص خوتي تصور سليم نقصوا بكديش التليفون silence. هيا خويا هذه تاع شباب ابراهيم. هيا هيا ابراهيم تصور انتم ابراهيم هيا. هو هما ضياف. لا احسن ما ضياف. هيا روح. C'est bon خوتي يعطيكم الصحة. الله يعطيك. الجزائر قلت لكم باللي الفريق هذا مريض يلزم له تغيير شامل. ووليد علادي كان من الناس اللي كانوا في راسي من الاول، عنده les qualités في ال football وعنده عنده les qualités بزاف في الاخلاق تاعو. و c'est pour ça حنا ماذا بينا ان شاء الله حتى اللاعبين اللي تما راح يسنيو ثاني في مولودية الجزائر ثاني مثال علاتي ولاد فاميليا ويعرفوا يلعبوا كرة القدم ومربيين. الاختيار تاعي لمولودية الجزائر حاجة الأولى كان عندي رغبة باش ندير أهداف ونبدل أهداف واحدة أخرى، الواحد يدير des buts قدامه. وشفت باللي الفريق هذا هو اللي تسمى اللي نجم نديباسي فيه étape، نطلع لمرحلة واحدة أخرى. ونشكر الإدارة اللي كانوا حابيني وحسيت باللي راهم حابيني باش نجي لهذا النادي، والحمد لله وصلنا لأرضية التفاهم.